بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي طلبة وطالبات الصف الثاني الإعدادي، النهاردة هناخد درس جديد من دروس الكمبيوتر وتكنولوجيا المعلومات. النهاردة هنتكلم عن برنامج المونتاج، برنامج الفيديو، برنامج إنشاء فيديو اللي هو برنامج الأوبن شوت. أنا دلوقتي عايز أعمل فيديو، طيب أعمله إزاي؟ أول حاجة بجهز فولدر المشروع بتاعي. أنا هعمل فيديو عن المعالم السياحية لمصر. أنا رحت جمعت كل المعالم السياحية، صور للمعالم السياحية لمصر، تمام، بهذا الشكل، مجموعة الصور بتاعة الفيديو بتاعي، وعامل ملف صوتي MP3، تمام. ده هيكون ايه الملف دي؟ هيبقى الخلفية الصوتية بتاعة مين؟ بتاعة الصور دي. طيب عشان انشئ الفيديو هعمل ايه؟ هفتح برنامج الاوبن شوت من ستارت، هختار اوبن شوت فيديو اديتور، تمام، بهذا الشكل. في الاوبن شوت يا جماعه هنا في منطقه البروجكت فايلز، هنا الفايلات متقسمه. لو انت هتنزل فيديو بتضغط على فيديو، لو هتنزل برنامج ملف الاوديو هتضغط على اوديو او ايمج. طيب الاول هبدا بالايمج، ادي هضغط على ايمج، وبعد كده هضغط على علامه البلس وديسكتوب، وهروح للفولدر بتاعي اللي انا مجهزه من الاول، اللي هو فولدر المعالم السياحيه اللي فيه مجموعه الصور. ادي المعالم السياحيه، هعمل سيلكت لكل الصور هنا واقول له اوبن، يس، نزلت مجموعه الصور. بعد كده المفروض هضيف كل الصور دي، هعمل سيلكت اول للصور. بعد ما هضيفها فين؟ هضيفها في التايم لاين من تحت. يبقى انت كده اهو، ادي مجموعه الصور، كليك يمين وهقول له اد تو تايم لاين، وبعدين هعمل اوكي. كده انا ضفت مجموعه الصور. طيب هضيف ملف الصوتي بتاعي اللي هو الاوديو فايل، هضغط على كلمة اوديو وبعدين علامة البلس، بعدين على هختار ملف الصوت بتاعي اللي هو الMP3 بتاعي واقول له اوبن. ادي الملف نزل فين؟ في البروجكت فايل. فاضل ان انا انزل ملف الصوت في منطقة التايم لاين. هروح اعمل كليك يمين عليه واقول له اد تو تايم لاين، وبعدين اعمل اوكي. خلاص اتضاف الملف الصوتي، تمام، وادي مجموعة الصور. لو عملت بلاي او بريفيو هيعرض لي الفيديو بتاعي بهذا الشكل. طيب انا عايز اطلع الفيديو، خلاص انا خلصت الشغل بتاعي وعايز اطلع الفيديو ده. هطلعه ازاي؟ هقول له فايل، اكسبورت بروجكت، اكسبورت فيديو، يعني طلع لي الفيديو، تمام. بعد كده المفروض هنا في البراوز هحدد المكان اللي هطلع فيه الفيديو، وليكن مثلا في المعالم السياحية هنا في نفس الفولدر بتاع المشروع بتاعي، واقول له سيلكت فولدر، وبعدين اقول له اكسبورت فيديو. هتلاحظ تحت هنا بيعمل ايه؟ بيطلع الفيديو او بيعمل اكسبورت الفيديو. هياخد وقت شوية لغاية ما يوصل لنسبة 100%. نستنى ونشوف. بعد ما اخلص اكسبورت للفيديو وصل لنسبة 100%، هضغط على كلمة done وهروح اشوف الفيديو اللي انا عملته داخل الفولدر اسمه معالم السياحية. هتلاحظ ان الفيديو اهو اتعمل. هعمل دبل كليك على الفيديو واشوف الفيديو شغال ولا لا.
بعد ما عملنا الفيديو واتأكدنا منه، طيب أنا عايز أعمل شوية تعديلات على الفيديو اللي أنا عملته. يعني هنا مثلا عايز أغير في ترتيب الصور. تمام؟ أجيب مثلا الصورة رقم مثلا الصورة دي أحركها، ممكن تحركها أهو بهذا الشكل زي ما أنت عايز تجيب دي قدام، ماشي. تمام؟ عايز تعمل كليك يمين كات أو كوبي للصورة. تمام؟ كوبي كليب، وتاجي في الحتة الفاضية دي وتقول له بيست. تمام؟ أو كنترول في، يعني براحتك خالص، أنت بتتحكم في الفيديو زي ما أنت عايز. طيب لا أنا مش عايز الجزئية دي، هقول له كليك يمين مثلا ريموف وأحذف. أنا عايز أحذف الصورة دي، كليك يمين مثلا ريموف، وهكذا. يعني أنت بتتحكم في الفيديو بتاعك زي ما أنت عايز. تمام؟ أنا أهو هضغط على مفتاح ديليت في لوحة المفاتيح أهو، بحذف صورة أهو، كليك شمال على الصورة وديليت، كليك شمال ديليت، وهكذا. أنت كده بتتحكم في شكل الفيديو بتاعك، إن أنت بتحرك مجموعة الصور زي ما أنت عايز، قدام ورا زي ما أنت عايز خالص أهو، مفيش أي مشكلة. تمام؟ بهذا الشكل. ده لو انت عايز تعدل على مين؟ على الفيديو بتاعك. برضو لو انت عايز تحذف الملف الصوتي ده وتحط ملف صوتي تاني، مفيش مشاكل. انت بتعدل وتعمل زي ما انت عايز تضيف مجموعة صور جديدة، ماشي. كل دي انت تقدر تعملها على الفيديو وتعدل عليه. برضو في مجموعة من الافكت، يعني انا مثلا عايز انزل افكت وليكن ده مثلا، هروح اسحب الافكت ده واحطه فين؟ تحت. يعني اهو كليك يمين، ادي الافكت، واضيف الافكت ده تحت. طيب في برضو ترانزيشنز اهو، بس الاول انا هعمل ديليت لدي الجزئيه دي عشان يبان بس الافكت نزل ولا لا اهو. ادي الافكت التاني، ادي الافكت التالت، افكت تاني. كل دي مجموعه من الافكت او التأثيرات بحطها على مين؟ على الفيديو بتاعي. تمام؟ وبعد ما بخلص كل الشغل بتاعي ده، بعمل اكسبورت للفيديو بتاعي عشان اشوف مجموعة التأثيرات حصلت ولا لا. هعمل فايل واقول له اكسبورت بروجكت، اكسبورت فيديو. هسمي هنا الفايل بتاعي وليكن مثلا هسميه المعالم السياحية لمصر مثلا. خلاص، وهحطه في نفس المكان على الديسك توب في الفولدر بتاع المعالم، واقول له سيلكت فولدر، واقول له اكسبورت فيديو. هستنى لغايه ما يجيب 100%.